فإنها والله وبالله وتالله ما كملت لأحد إلا نقصت، ولا اتسعت له إلا ضاقت، وما سرت أحدا إلا أحزنته، وما أضحكته إلا أبكته. وإنها مهما كبرت فهي صغيرة، ومهما طالت فهي قصيرة، وما هي إلا كما قال الله جل شأنه: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. فما الظن عباد الله بما نهايته اصفرار وحطام مهما سبقهما من زينة وتفاخر وتكاثر؟ إنها كما قال عنها نبينا صلى الله عليه وسلم: لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا منها شربة ماء. رواه الترمذي.